المهم الاخوان، راه صافي، راه بدلت غير ال pneu ديال اللور، ما بدلتش باقي ديال القدام، حيتاش قال لي ديال القدام باقي فيه اللي يضرب. المهم بدلت ديال اللور، ديال اللور تقام عليا المهم الثمن ديالو 300 درهم اللي قال لي. وبدلت حتى les plaquettes 70 درهم. يلا اللهم يسر. ونسيت، بالنسبة لل pneu ديال اللور ما درتش فيه داك ال pneu اللي كيجي معاه، درت فيه 90 90 12، ما درتش ليه 90 80 12. 90 90 12 عالي. المهم هو احسن شوية من داك الاخر، داك الاخر صغير. وكاين كاع اللي دار في ال pneu 120 70 12، ولكن هذاك 170 120 70 12 كثير عاوتاني. المهم انا درت فيه 90 90 12، ها هي الماركة اللي درت. المهم السميه، المهم رايزي، ما عرفتهاش كاع. المهم يلا الله يسخر الاخوان، تحياتي.